ليس دائما عندما تجد أحدهم حريص على تكرار عملية الوضوء هو حرص منه على إتمام الوضوء واتباع السنة، ولا الحريص على غسل يديه باستمرار وفي بعض الأحيان بدون حاجة، أنه يهتم بصحته ونظافة بدنه حتى لا يصاب بالأمراض. حتى عندما تسمع من صديقك يكرر بعض الجمل والكلمات بأنه يريد أن يذكرك بشيء ما، الكثير من تلك الحالات هي حالات مرضية تحت مسمى الوسواس القهري. مرض الوسواس القهري هو ثاني أشهر الأمراض النفسية، والتي في بعض الحالات قد يصاب به شخص ما ولا يعلم بحقيقة مرضه. الدكتور علي القائمي قدم لنا كتابه الوسواس والهواجس النفسية لنتعرف أكثر عن هذا المرض، أعراضه وأسبابه وطرق الوقاية منه، فتابعوا معنا الحلقة. Useful animation. السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع في قناة الجميع يوسفول أنيميشن، والتي نقدم فيها كل جديد ومفيد. الكاتب يقول: بعد تأليفي للكتاب قدموا إلي الكثير ممن يعانون من الوسواس القهري، وطبعا أرشدتهم إلى الطبيب النفسي. تأليفي للكتاب هو للتوعية لمن أصيب بالمرض، أن يعرف منشأ المرض عنده من أين، وثانيا حتى يستطيع الشخص أن يقي نفسه من هذا المرض. عندما نريد أن نعرف ما معنى كلمة الوسواس، فعلماء اللغة عرفوه بأنه حديث نفس يأمر الإنسان بالقوة بفعل بعض الأشياء. أما علماء النفس يروا أن الوسواس اختلال شديد وحاد يفقد الإنسان توازنه والسيطرة على بعض تصرفاته، والذي بدوره يفقد صاحبه الانسجام مع بيئته، فتجده دائما قلق ينتابه خوف ما. وحتى تتضح الصورة أكثر، فالكاتب فرق بين الوسواس والخوف. فالوسواس هو خوف الإنسان من عدة أشياء مختلطة غير محددة، أما الخوف هو من شيء واضح ومحدد. فبالتالي صاحب الوسواس القهري تجده خائف بدون أي مقدمات أو أسباب واضحة، لأن الخوف يكون من أفكار تدور في دماغه ليس لها أي حقيقة واقعية. أما الخوف العادي فيحدث عند وقوع الشيء المخيف. ومن الصور المشهورة لمرض الوسواس القهري: أولا وسواس الاجتناب، وصاحبه دائما تجده يتجنب لمس أي شيء والابتعاد عن كل شيء والقيام بتعقيم ما حوله، وبعد كل هذا الحرص تجده غير مطمئن وقلق اتجاه النظافة والتعقيم. الصورة الثانية هو تكرار عملية معينة، وبالأخص فيما يخص موضوع العبادة، فتجد صاحبه يتوضأ 5 مرات في وقت واحد، ويكرر الفاتحة أكثر من مرة في ركعة واحدة، ويعيد الصلاة 2 و3 وأكثر من ذلك. الصورة الثالثة هي أن تجد الشخص مرتب ومنظم بشكل غير طبيعي، لا يرتاح إن وجد شيء في غير مكانه الصحيح، كما أنه تجد عنده هوس في موضوع حساب أي شيء أمامه: السيارات، الإشارات، المباني، المسافات وغير ذلك. وذكر المؤلف أنواع الوسواس، وهي 3. أولا الوسواس الفكري، وهو نداء داخلي يبحث عن الحقيقة الدينية. جل تفكيره: هل عبادتي صحيحة أم لا؟ حتى إذا كانت المسألة الدينية واضحة جلية تجده يبحث مئات المرات فيها، لا يهدأ له بال في كل شيء يفعله يتعلق بالعقيدة. ثانيا الوسواس العملي، وقد ذكرنا بعض صوره سابقا، مثل النظافة المفرطة وتكرار التعقيم والتوتر اتجاه ما يأكله وما يلبسه والانشغال بالعدد والحسابات، ولا يرتاح له بال حتى يكون كل شيء أمامه مرتب.
ثالثا وسواس الخوف، وهو خوف منبعه أوهام فكرية داخلية ليست حقيقية. فالخوف مثلا من صعود المصعد لأنه قد يعطل في أي لحظة، أو السفر بالطائرة لأنها ستسقط، وهذا الخوف منشأه الحقيقي هو الخوف من الموت. مريض الوسواس القهري في بعض الأحيان تجده الطالب المجتهد والمميز، وذلك بسبب دقته الزائدة في المذاكرة والمراجعة. ولكن ما الفائدة إذا كان الطالب المجتهد يعاني من مشاكل اضطرابية وضغط نفسي شديد ويتحمل فوق طاقته للوصول للهدف، وذلك على المدى البعيد سيؤثر على صحته العقلية والبدنية. الدراسات تقول أن مرض الوسواس القهري يزداد عند النساء أكثر من الرجال، والسبب في ذلك وجودهم لفترة طويلة في المنزل، والرجال غالبا ما يكونوا مختلطين بالمجتمع من خلال أعمالهم ووظائفهم. هذا يساعدهم كثيرا بألا يكونوا ضحية الوسواس القهري، وهو أيضا من أهم العلاجات لمريض الوسواس القهري. أهم أسباب الإصابة بالوسواس القهري: أولا الوراثة. الدراسات تقول 40% من مرضى الوسواس القهري بسبب العامل الوراثي. ثانيا أساليب التربية العنيفة والجافة، والتي تجعل الأطفال دائما في شعور المخطئ والمذنب، وهذا الشعور المتكرر يجعل صاحبه يصاب بالوسواس القهري. ثالثا أسباب ذاتية، مثل اهتمام الشخص بنفسه بشكل مبالغ فيه، أو وجود نشاط ذهني حاد عنده، أو صدمات نفسية قديمة أدت لانعدام شعوره بالأمان. أخيرا من العلاجات الفعالة للشفاء من المرض: أولا طلب المساعدة ممن حولك بأن يشغلوك عن تلك الهواجس ويذكروك بأن لا تلقي لها بال. ثانيا تقوية الجانب الإيماني الذي يرفع عندك جانب الاطمئنان والراحة النفسية والتخفيف من القلق والتفكير الزائد. ثالثا راجع الطبيب النفسي، وإياك أن تشعر بالخجل في ذلك أو تسمع لشخص يحذرك من الذهاب إلى العيادة النفسية، فهو الطبيب المختص المعالج لحالتك، والذي قد يضطر في بعض الحالات المتقدمة بأن يدخل الجانب الدوائي كمضادات الاكتئاب والقلق. وهذه الأدوية ليست أدوية إدمان، وليس لها أي جوانب عكسية طالما كانت تؤخذ تحت إشراف طبي مختص. النصيحة الأخيرة للأهل والأصحاب الذين وجدوا مثل تلك الحالات بينهم بأن يكونوا بجانب المريض ومساعدته بالتغلب على المرض، وتأكدوا أن العلاج سيتم بإذن الله تعالى، ولكن نحتاج إلى الصبر وخلق الجو الهادئ والمريح للمريض، وتذكيره بأن ما من داء إلا وله دواء. لا تنسونا من دعواتكم إن استفدتم من الحلقة، وشاركوها لمن حولكم لتعم الفائدة. شكرا جزيلا للمتابعة، في أمان الله. Useful animation.